قوم يا علي قوم، بقينا العصر. بقالك اسبوعين على الحال ده يا علي، مش ممكن. انت مقضي الاجازه كلها نوم. عايزه ايه انجع الصبح؟ ما اسمهاش الصبح يا علي، لاننا بقينا العصر. طب عايزه ايه انجع العصر؟ عايزاك تصحى. اصحى ليه؟ اعمل ايه؟ هو في لازم يبقى سبب علشان تصحى تقعد معايا؟ مش لاقي حد ينكد عليا. قوم بقى يا علي. لا نام يا علي، نام ان شاء الله تنام للعشاء. ايه رايك بقى؟ بس ده مش مكان للنوم. ما هو انا دخلت عليكي بالليل لقيتك نايمه زي الشجره المقطوعه ومش لاقيه بلديه تشيلها. بصراحه ما رضيتش اصحيك. يا حبيبي اكيد كنت خايف تقلقني. لا خفت منك. نعم. اصل صوت شخيرك كان جاي باستاد القاهره. يا سلام، اللي يسمع كده يقول انك ما شاء الله لما بتنام بنسمع سيمفونية بيتهوفن العاشرة. ما انت كمان يا علي مناخيرك محتاجة قطع غيار. انت ايه عايزه ارجع الصبح؟ سيبيني اكمل نوم بقى. كمل نوم يا علي براحتك، بس جوه في اوضه النوم، ده مش مكان نوم، جاي لنا ضيوف. لما يبقوا يجوا هبقى اقوم انام جوه. ده مين الرمه دول؟ هم دول الضيوف. قوم بقى قوم.